السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. المهم خوتي، بغيت نهضر على واحد الموضوع اللي دارني في قلبي بزاف. حنا هاد الوقيته كنعرفوا روسنا ملاهين مع المنتخب وعزيز علينا المنتخب وكنا باغيين المنتخب يربح، علاش لا؟ يعني حنا بغينا المنتخب ديالنا وحنا فينا التمغربيت، الروح ديال المغاربة هي هادي، والعروق الدم ديالنا فيه التمغربيت، وعاش الملك والوطن ديالنا وليدات الوطن، وبغينا المنتخب يغلب. ولكن رحنا نسينا واحد القضية خوتي واللي مهمة ومهمة بزاف، رحنا نسينا هاد الغلاء، هاد الاسعار اللي طالعه، هاد المازوت اللي ما بغاش ينزل، راه بزاف، راه كوارث اللي واقعه. راه خاصنا ضروري نشجعوا المنتخب. حنا ما غنكروش المنتخب ولا نكرو بلادنا ولا لا، بلادنا في الدم والمنتخب حتى هو في الدم، والروح ديال المغاربة في الدم يعني. ولكن خاصنا نرجعوا، خاصنا نعرفوا شنو كنديروا. راه هاد الغلاء خاصنا نهضروا عليه، راه ما نبقاوش ساكتين، ما نتلاهاوش اخوتي، ما نتلاهاوش. انا مضروره وانت مضرور والاخر مضرور والاخر مضرور، كلشي مضرور. اللي يقول لك انا ما مضرورش بوحدو هذاك، ولكن انا كنهضر على راسي، انا مضروره. انا اليوم تندير طوموبيلتي فيها المازوت ما كيكفينيش في النهار، خصني ندير فيها 100 درهم حتى 150 درهم في النهار باش نمشي لخدمتي ونجي ونقضي حوايج اخرى، الا وانا مضروره. الزيت غالي، اللحم غالي، السكر غالي، المواد الغذائية غالية، الضو غالي، الماء غالي. يعني وليت هذاك ال salaire ديالي انا كمواطنه مغربية ما كيكفانيش. باش نكونوا واقعيين، حنا دابا تنشجعوا المنتخب. اسيدي، انا من الناس، انا كنشجع المنتخب، وتا انا نهار كيكون لاعب الماتش راه قلبي الله لي عالم به، ونسول وخم الا ما تفرجت نقدر نسول غير من بعيد ولا. مهم فينا ديك الروح ديال تمغربيت، وبغينا المنتخب ديالنا يديها، وعلاش لا؟ ونكونوا حنا غتقول لي كنحلموا، ولكن علاش لا؟ كلشي ممكن، نقدروا حنا نديو الكاس، ما عرفتش شنو خازن. ولكن اخوتي ما تنساوش واحد القضية، ما تنساوش رحنا في واحد الازمة اللي صعيبة، ما تنساوش رحنا راه لا اله الا الله، راه بنادم اللي عنده كيجبدو دابا، راه ما بقاتش الذخيره، راه اللي عنده كيجبدو مسكين، كاين اللي ما عندوش، راه دابا داك الشويه اللي كان مخزون تيتجبد، وكاين اللي مسكين ما عندوش منين غادي يجبد. عرفتوا؟ راه والله اخوتي ما نكذب عليكم، ملي كنكون الصباح غادية لخدمتي وكنضرب بحال هكا وكيبانوا لي الناس في الموقف واقفين وما كايناش الخدمة، وتنبقى نفكر غير مع راسي كنقول شوف راه بلادنا زينة، ولكن.